535i. الله على الفازة. يا جماعة مرحبا بكم. اليوم كما تنجموا تشوفوا فيديو جديدة. خويا ça va؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ الحمد لله. Merci propriétaire نتاع الكرهبة. اليوم جابنا une très très belle BMW série 5 donc 535i. يا جماعة اللي ما يعرفوش 535i بومبا، الاكثرية تشوفوهم كراهب ليبية في تونس، هذايا تونسية خاطر نحنا توانسة. باهي alors نبداو donc directement. عندنا هي c'est un فيها pack luxury line، معناها c'est pas le pack M، c'est pas le pack شيح، c'est pas le pack شنو. Donc الكرهبة quelle année؟ 2012. 2012 OK. Phase 1 du coup. Phase 1 donc فيها pare-chocs تاع ال phase 1، anti-brouillard، feux، فيها ال calandre نتاع البي ام اللي يموتوا عليها، مش calandre اللي ولاو هكا ياسر كبار. به لون ما نعرفش بجولاي، انا اللون ياسر يعجبني بصراحة. Donc قلنا 335i، قلتوا لي جبتوها من المانيا، c'est ça؟ اي. اما هي montage américain ولا canadien؟ En tout cas فيها، يجوا نوريو فيها هذه les VEs US. Donc فيها les jantes، قلتوا لي ماهيش d'origine les jantes، تفرجوا محلاهم en gloss noir gloss. Donc c'est des jantes en 19 pouces 245 40 R19، كلهم كحل، مشي بالكدا مع اللون تاع الكرهبة. هذوما ماهوش d'origine partie الكحل؟ لا لا، ماهوش d'origine. بدلتوهم؟ شريتوهم منين؟ من المانيا زاد. المانيا هكا شريتوها؟ انا شريتوها هكا، ما بدلتوا حتى شيء. هذيك بدلناها، هاي كانت هذيك بيضة رديناها كحلة. اه juste، ما بدلتوهاش؟ لا ها. عملتوا لها covering ولا؟ لا لا، مش covering، خذينا اختها ما في الكحل. اه OK به OK فهمتك. OK. Donc فيها les bandes en noir، اللي يعرف BMW، les bandes en chrome سامحني. Donc يعرف BMW تسمى shadow line، donc ما فيهاش le shadow line. Shadow line معناها كي يبدا كل شيء بالاكحل. يجي بحذايا، ديما نحبك تقعد بحذايا. خونا passionné ويحب كراهب ويحب يصور الكراهب، juste يجي هنا كيك نجمو نشوفوا ديما الكرهبة. Voilà donc فيها، donc هوني باش تسكروا الكرهبة، باش تحلوا الكرهبة، donc تحلوا كي تسكروا. نجم زاد les rétroviseurs تنجم تسكرهم زاد. هاي كي تقعد تنزل، oui voilà كي تقعد تنزل. هو بصراحة استانست بشوي بشوي بكراهب، وليت نفهم الكل. حاجة par contre عندي سؤال، كي تقعد تحل هكا est-ce que حتى شبابك يتحلوا ولا ايه؟ هذا عمري ما جربتها. لا ها ما يتحلوش. لا. لا ها ما يتحلوش. المفتاح يتحلوا bien sûr. اي bien sûr، كي تقعد نازل يتحلوا. ما فيهاش toit، تعرفوش علاش انتم شريتوها؟ ما سولتوش علاش ما فيهاش toit؟ لا ها. خاطر c'est bizarre، 535 quand même optionnée، c'est bizarre ما في. انتم ما يهمهمش، مش مشكل من غير toit عادي. ما تقلقش. خاطر الاكثرية ماك تعرف توانسة انا نحبوا ديما toit، تحل ال toit، عرفت كي يقعد هكا محلول شوية عالي هكا. يقعد هكا راقد ما يشوفش الكياس. ساعات تدخل في كار ما شفتيش. لا في ال toit. باهي نقدموا donc نفس الجونتوات من تالي، اما juste نشوف كاين 275 هي غادي 245، هوني 275، donc quand même خير. لازم juste باش نقدم شوية الكرهبة خاطر من تالي ما نجموش نشوفوا التيلاني. باهي donc يا جماعة من تالي donc série 5، voilà فيها les belles sorties، deux doubles sorties تفتق كيما تنجموا تشوفوا، مانيش نكذبوا 535i. ما تخافوش انا جين موتور، كل حاجة في وقتها. Donc فيها le coffre، donc هوني بالباب بالمفتاح سامحني directement، coffre automatique. نجم زاد تسكروا بالمفتاح. تنجم حتى تسكروا فيها كالفازة؟ لا ها ها. لا OK، donc نسكروا. نجم نسكروا تقعد نازل عليه. Bon فيها قربش، bon logique من غير ما نقعدوا، mais coffre كبير معناها. اش عملتوا des voyages؟ عملتوا حاجات بالكرهبة؟ لا ها. لا juste تمشوا بها كل نهار daily؟ كل نهار من غير مشاكل، قطايع وكل شيء، كل شيء موجود؟ اي كل شيء disponible. كل شيء ما فماش مشاكل تاع موتور؟ ما تعرف 535 ما فماش برشا في تونس. لا ما فيهاش مشكلة نتاع موتور وكل شيء. لا لا، نحكي لك على قطايع. قطايع bon تلقى شوية مشكله، مش هكا اللي برشا برشا وكل شيء. OK باهي. Alors نتعداو directement l'intérieur. Bon كيما تعرفوا قبل وتوا. ال parties هذوما بالوقت يوليو chewing-gum، هذه معروفة في ال E90، E92، E60، E93، série 5، F10. حاصيلو كلهم فيهم donc maladie هذه. intérieur blanc، كيما toujours تشوفوا، نوريو ال intérieur كلها بيج، ندير حتى من toit بتاع الكرهبة كله بالبيج. ظهره confortable على الاخر، d'origine من ال intérieur، ما بدلتو شيء؟ ما بدلنا حتى شيء، لا لا. soft close، donc من تالي زاده. تعديو القدام، فيها ذريبه صغيرة في ال intérieur. bon، ال bois ياسر يعجبني، نقصها quand même شويه. هذا لازم يتعاود شويه، هذا كيف كيف، اما sinon à part ça، ça va. انا donc BMW كان يشعل بالضوء هذا ولا كان؟ لا لا، ها. هكا. اي. به، خلينا نمشي من غادي هكاك نوريو directement الكرهبة. نقعد نصور منه. اي. نسكر الباب. لا لا، اجا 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 بحذايا، اجا بحذايا، كسر. alors كي نركبوا، اجا ركب ركب. كي نركبوا، donc عندنا l'intérieur نتاع ال série 5 phase 1. ال boîte هذا اسمها boîte Cobra، هكا ولا؟ اي. نعرف اسمها boîte Cobra، voilà، موجودة في les 335 i، 335 d ظهر لي. donc في ال 335 هذه، حتى en option في les 320 وكل تلقاها en option. donc ال boîte هذايا تعطيك les palettes au volant وقت ما فماش في العادي. ال boîte عندي ما فماش les palettes. عندنا ال bois هوني، عندنا هذا ما نعرفش كي به. donc هذايا تتسكر en bois. l'écran donc نتاع العادة، تك موزيكا. ال baffle شنو هي baffle de base نتاع BMW؟ cadran. Harman Kardon. Harman Kardon، OK. به، donc فيها des sièges à mémoire، 1، 2، OK، مش مشكل. خلينا نتعداو donc directement ال moteur. فيها une partie digitale. حتى لهنا في البلار يافيشي لك. affichage tête haute، affichage tête haute، OK. donc عندنا هوني تك تك، OK. الكرهبة قليل ماشية. 305. quand même معناها ماشية و ça va. bon، فما شوية في ال intérieur، اما l'extérieur ça va، معناها ما فيهاش حاجات كبار. باهي، تعديو الموتور، كنت عم زيد حنان ال moteur. OK. اهلا سمير، ça va؟ D'ailleurs يا جماعه، on est chez Rest Fixe كالعاده، on change pas une équipe qui gagne. donc moteur، اللي يعرف اسمه، تعرف اسمه الموتور؟ لا. ما تعرفوش اسمه؟ لا. ها يا جماعه، قولونا في les commentaires شنو هي اسم الموتور. اللي طلعوا المرة الجاية يجي معايا في ال tournage، نعيط له. مش يبعث لي message. N 45؟ لا، N 45 مش هذا الجمله. اه، مش هيك. لا، الجمله. donc عندنا موتور 3 لتر، 6 cylindres en ligne، donc 1، 2، 3، 4، 5، 6، يخرج 506 زايله. موتور ظهر لي معروف برشا عند BM، ما عنده ما يقول، جو باهي jusqu'à maintenant. moteur ça va، ما جاوش حاجات bizarres؟ لا، ها ها. ما صاروش حاجات هكا؟ لا. شوية ça va. مرة بركة بدلنا injecteur. عادي بالوقت quand même، OK، لازم entretien. شفت، انا نقول حاجة ديما، كرهبة تمشي بها 300، 400، 500، même حتى 600، الفايدة وين؟ تعمل l'entretien نتاعك. bien sûr. والباقي معناها جو بيه، ما عندها وين تهرب الكرهبة. باهي، je propose نعملوا l'essai routier، نمشيو نجربوه على الكيس، OK؟ OK. يلا. هاي. قلت لي الكرهبة مريقله، ما صاروش حاجات bizarres. quand même 300 كيلومتر في BM حاجة باهيه، حاجه باهيه بصراحه. pour le moment volant مستوي، ما فماش حاجات bizarres. ما نزلتش خاطر مازالت باردة شويه. هي 120 تولي سخونة ولا اقل شويه؟ اقل شوية من 120، كي تنزل عليها توصل ل 120. وشنو احساس انت مازلت تحس حاجة كي تنزل بالكرهبة؟ تحس sensation معناها؟ ديما ديما. بالرسمي؟ ديما نفس ال sensation تاع اول مره. بالرسمي بالرسمي؟ ولا بالرسمي. والله حاجة باهيه، تعرف حاجة باهيه. surtout كي نسوق بال palette. اي، palette bon حاجة اخرى. اي، بال palette تحس هكا كاينك في فورمولا وانت تنزل. والكراهب، شنو هي l'historique نتاع الكراهب في العائله؟ كانت عندنا جولف 5 GT، série 3، 330. 330، اي. كانت عندنا. ML 350. اي، مازوت ولا essence؟ Essence. Essence، عجبتني، اي. Passat. DS3. DS3، اي، juste عم قوي شوية صوتك. DS3. DS3، اي، وال série 5. Série 5 هذايا كاب sinon هذوما. Bon، série 5 هذه حاجة باهيه déjà. Donc خديتوها باكو انتوما؟ خديناها من المانيا déjà، ماشية شوية وقتها. Occasion باكو عباره. اي voilà، 5000 كيلومتر. ولا محلي الاحساس كي تشري كرهبه unique في تونس et suite تشري كرهبه unique في تونس و 335، ما كانوش فما. ما كانوش. اللي كعبيت، معناها بالرسمي كعبيت. Pratiquement كي دخلت قعدت période الدور هي الاولى في تونس. عملتوا لها l'homologation وكل وقتها. قعدت الاولى الوحيدة معناتها في تونس الدور. حتى la sonorisation تاع البلار باهي، ما نسمعوا حتى شيء. Juste تعمل مزية حط لنا شوية ventilation ولا حاجه، حتى فما برشا ريح باش نقعدوش. Consommation moyenne، عندك فكرة في ال moyenne ولا؟ في 11 لتر. تكتبهم؟ Soit في 11 soit في 12 هكاك. 11.3، صح، باهي على الاخر. باهي. انت تسوق ديما كي الحيوان ولا؟ في l'autoroute ننزل. L'autoroute. اما sinon في البيت. معناها تسوق كيما جماعة l'Audi l'autoroute، خاطر هما quattro ما تاع تمشي طول، معناها مش تاع OK. وفي à partir من vitesse معينة معناها ما تهربش، ما هي ما propre هي. اي voilà. Propre، ما فماش مشكل. Déjà برشا مرات تلقاني نجري وما نشفقش اللي انا نجري ما هكا. اي، à peine تنزل، à peine تزيد وتحس روحك. 160. في المانيا bien sûr، خاطر مش في تونس، في تونس ما نجموش نسوقوا. في تونس. في المانيا وقتها. تونس في l'autoroute يرجع عليك. باش بلايا سوقان في تونس ساعات والله شيء يدوخ، ولا نحب ونموت عليها تونس انا برجولية والله ساعات ساعات حاب تخلي كرهبتك. تمشي على ساقيك. تمشي على ساقيك ولا تاخذ تاكسي ولا تاخذ ما تركزش، عرفت؟ تقول علاش ناخذ كرهبه باهيه. اعطيني ما نركزش على الكيس، خلينا نعوج ساعات برجولية. ما نقولش نحن مانيش ساعات قاعدين، انا sûrement نعمل ساعات عباد معناها فازات عوج، اما quand même فما عباد بالرسمي ما تفهمش. Excès excès. ديما تحسهم على اعصابهم العباد. يرجع عليك normal. عادي، انت غلط يزمر عليك، يعمل لك هكا، عادي normal. ليه كنت تزمر عليه تنرفز؟ علاش؟ كنت باش نرجع عليك normal، يقول لك. وسع بالك. يعجبكش. توا حطينا mode sport باليت، décollage immédiat. D'ailleurs باللي قولوا لي في les commentaires كاين البلاصة هذه تعجبكم، كي تحبوا، كي تعرفوا انتم بلاصة اللي تحبوا نصوروها قولوا لنا. انا après tout نعمل فيديو ليكم انتوما. ما عندكمش بلاصة تحب نهار نصور فيها؟ لا، الحقيقة ما نعرفش. بلاصة محليه، خاطر انا bon مع واحد من الناس ما مانيش نقول زعما نعرف تونس الكل بالوغلاج الجمله. كان عندكم معناها فكرة ولا حاجة حتى في les commentaires قولوا لنا، تو نجيو ان شاء الله نعملوا فيديو بحذاكم. بعد اسم يقولوا لي جربه، نحاولوا ولا علاش ليه، تعرف فيديو في الصحراء ولا vlog، انا نخمم انا. هايلة، سخنتوشة bizarre، بارد الطقس، ما نعرفش حسيت روحي سخنت ولا درا كيفاش. حتى انا. يا روح حمزة بليد هالطفل هذا. يا حمزة يا حمزة شوي. والله المانيا بيش فما توا كراهب انتوما اللي تعجبكم توا؟ معناها انت توا كرهبه اللي تشوف معناها تحب تسوقها 10 سنين من بعد. Cayenne Coupé GTS. ولا كرهبه. هذا Grenardo. Grenardo intérieur blanc. اي اما blanc معناها كل شيء ابيض. Bon ما نجموش هذا اللي في بورش نجم. نجم. ابيض مش بيج، ابيض نجم داري كلها ابيض. عملها préparation هذا كل شيء ابيض. وانت؟ انا G800 Mansory. Mansory Brabus؟ لا. لا لا. ما تحبش Brabus؟ لا. والله على الفازة. بعيد نحب Brabus. حاجة اللي تعجبني à partir من série 5 هذوما، عملوا un compteur semi-digital، فهمتني؟ juste نعم زيد توريه. معناها تشوفوا هوني par exemple عندنا un compteur، معناها partie هذايا aiguille و partie هذايا écran، ماهيش donc aiguille، وياسر حلو. عملوها زاده في ال série 4 جدد، enfin série 4، عرفتم ال série 4 اللي جابوهم في تونس phase 1، وعملوها في ال phase 2 نتاع هذه. تعرف حاجة تعجبني اكثر في ال phase 2 من ال phase 1؟ ال volant، عرفت ال volant صغير. volant صغير. دوري باهي. en tout cas يا جماعه، ان شاء الله الكرهبة عجبتكم، ان شاء الله عملتوا جو معنا اليوم. نحن هكا كيما تنجموا تشوفوا باش نشدوا شوية circulation. باهي، حسيلو يا جماعه، ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله فيديو عجبتكم، وانا نقول لكم بسلامه.